اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانيته علانيته وسره. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم بك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا فاغفر لنا ما قدمنا فاغفر لنا ما قدمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك اللهم إنا نسألك أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فاغفر لنا فاغفر لنا فاغفر لنا وارحمنا وارحمنا وارحمنا
واعف عنا واعف عنا واعف عنا وأنت أرحم الراحمين وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا وأهلنا وأموالنا وتجارتنا. اللهم استر عوراتنا اللهم استر عوراتنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا وعن شمائلنا. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتنا. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك لذا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتها يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تعول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا ولا تسلط بذنوبنا ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا وأنت على كل شيء قدير وأنت على كل حال. اللهم شدد شملهم اللهم دمر ديارهم وزلزل أقدامهم وخالف بين كلمتهم وخالف بين كلمتهم. اللهم ألعنهم اللهم ألعنهم اللهم ألعنهم كما لعنت أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
مولا. اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، وزلزل أقدامهم، وخالف بين كلمتهم. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، خاصة في الهند، خاصة في الهند. اللهم منصر المسلمين، اللهم منصر المجاهدين، اللهم منصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم أنجح، اللهم أنجي المسلمين، اللهم أنجي المسلمين، اللهم أنجي المسلمين، اللهم إنك على كل شيء قدير، اللهم إنك على كل شيء قدير، اللهم إنك على كل شيء قدير، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا توثر علينا، وأرضنا وارض عنا، وأرضنا وارض عنا، وأرضنا وارض عنا. اللهم اكفناهم، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفنا الذين كفروا، اللهم اكفنا الذين كفروا وصدت سبيلهم، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم احفظنا، اللهم احفظنا، اللهم احفظ إيماننا، اللهم احفظ إيماننا، اللهم احفظ بيوتنا، اللهم احفظ بيوتنا، اللهم احفظ بيوتنا المسلمين، اللهم احفظ بيوتنا المسلمين، اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا ومصيباتها وفتنتها وعذاب القبر وعذاب الآخرة. توفنا مسلمين، توفنا مسلمين، توفنا مسلمين، وألحقنا بالشهداء والصالحين، وألحقنا بالشهداء والصالحين. اللهم احفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمد بنا الأعداء ولا الحاسدين، ولا تشمد بي الأعداء ولا الحاسدين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا، واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا، وارحمنا وارحمنا وارحمنا. أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا
الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم المفسدين فانصرنا على القوم الفاسقين فانصرنا على القوم المشركين فانصرنا على القوم اليهود والنصارى فانصرنا على القوم اليهود والنصارى اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم آمنا في وطننا اللهم آمنا في وطننا اللهم آمنا في وطننا اللهم إنا نسألك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل يا رب على النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا كثيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.